Bonjour، مرحبا بكم في la chaîne YouTube ديالي ومرحبا بيا في YouTube، parce que هادي اول فيديو عندي في YouTube و bien sûr ماشي الاخرى غتكون ان شاء الله. وكنتمنى تعجبكم la chaîne ديالي والحوايج اللي غادي نبقى نحط من هنا لقدام ان شاء الله. En tout cas مرحبا بيا عندكم. الناس اللي ما عرفونيش، اللي عمرهم ما شافوني، اول مرة غادي يشوفوا هاد المشاكه، انا سميتي مروه وغادي نخلي لكم لتحت ديال في la barre d'infos انستغرام ديالي، comme ça غادي تعرفوا عليا اكثر. والناس اللي جايين من انستغرام ديالي ولا من سناب شات، مرحبا بكم عندي في la chaîne و voilà، ومرحبا بيا عندكم bien sûr. Anyway، دابا اليوم اختاريت اول فيديو نحطها في يوتيوب ديالي، ماشي حيتاش اختاريتها ولكن هي اللي اختارتني، بما انه انني حليت la vidéo، حليت plutôt la chaîne ديالي وجات مع واحد المناسبة اللي هي زوينة بزاف عندنا، اللي هي ال mariage ديال اختي اسماء. وقلت علاش لا دوك الايامات نفيلمي. و bien sûr كنت باقا enceinte وفي شهري وكنت قربت نولد، و vraiment داكشي اللي وقع قلت comme quoi علاش لا نفيلمي les vidéos نخليهم après حتى نولد وان شاء الله نبارطاجيهم avec vous. Et voilà، واختاريت انني نحط les premières vidéos هما ديال الحوايج اللي كنديرهم حنايا كتقاليد وفي عائلتنا، و je crois ماشي غير انا، غير ma famille، كان ان العائلات كاملة المغربية كيديروا هادشي قبل من الزواج. Donc voilà، اللي هما حنايا هاد الحوايج اللي كنديرو في التقاليد ديالنا، اللي هما الحمام ديال العروسة bien sûr، اللي كتعرفوا اللي كيكون يا اما ليلة قبل العرس يا اما يومين قبل العرس. Donc حنايا اختارينا بما انهم اصلا صراحة ما غاديش ما فيلميتش لكم بزاف ديال الحوايج comme détail وبزاف ديال الحوايج اللي كنديروهم comme il faut. علاش؟ حيت اختي كان العرس ديالها صراحة درناه في وقت اللي هو قليل وجيز، وكانت في زعما في عندنا que 18 يوم اننا خصنا نديرو فيه ال mariage ونديرو فيه كاع الحوايج اللي كتبغي، genre دير كاع داكشي اللي بغات. Donc انا حاولت نعطيكم غير شوية من الحوايج اللي حنايا كنديروهم و j'espère يعجبوكم. Donc اول حاجة اللي هي كما قلت لكم اللي حنايا كنديروها ضروري في les traditions ديالنا، اللي هي الحمام ديال العروسه. Donc الحمام ديال العروسة كيمشيو ليه غير البنات ياك، ولكن انا مشيت ليهم معاهم، مشات حتى اختي اللي مزوجه الاخرى الكبيرة معنا. واخا هو عادة في les traditions ديالنا تيمشيو غير البنات اللي باقي ما مزوجات، comme quoi بحال كتعطيهم ديك البنت فال et tout. Donc كيمشيو معاها و voilà، كيديروا حمام، كيضحكوا، كينشطوا et cetera. Donc انا مشيت معاهم، مشات مع اختي parce que الصراحة هي ما عندهاش صحابات بزاف وعندها ناس غير قلال. Donc مشيت معاها انا. اول حاجة علاش مشيت؟ باش نفيلمي. ثاني حاجة مشينا باش نكونوا مع ensemble. Voilà، بغينا نحضروا مع كاع خطوة خطوة كما كنقولوا. Donc voilà، اول حاجة كنديروها هي الحمام. الحمام اللي كيمشيو معاه البنات واللي كيضحكوا فيه وكينشطوا وكيديروا بعض التقاليد اللي صراحة حنايا فاش مشينا كبنات ما عرفناهمش، peut-être الناس اللي قبل منا كانوا عارفينهم. Donc خصنا مشينا عاد باش المراوات اللي كانوا خدامين في الحمام وراونا des trucs comme il faut. Donc voilà، مشينا واحد الحمام وصراحة داز داك الوقيت زوين، ونخليكم تشوفوا bien sûr la vidéo ديال الحمام.